طب انا دلوقتي كلمت طنط سعاد كذا مره مش بترد عليا، وكلمت وفاء وكلمت دهب الاتنين ما يعرفوش هي فين، واختك تقى مش بترد اصلا. يوسف يوسف عايزة يا رناد؟ بقول لك طنط ما سعاد بتردش، اعمل لها ايه؟ يعني ايه تعمل لها ايه؟ ما انا عايزه اعرف هي ليه مشت من البيت من غير ما تقول لي. زهقت، اتخنقت منك ومن زنك. ليه يا يوسف وانا زنانه؟ هتبعدي لعبك دي في حته. ادخلي جوه يا فريده. استنى هنا، هو انت بتعملها كده ليه؟ مش شايفه المزبله اللي احنا عايشين فيها؟ فضلت تزني عليا عشان تشتغلي وادي النتيجه، لا واخده بالك من البيت ولا واخده بالك من البنت. بقول لك ايه؟ انت مالكيش شغل، انت تقعدي هنا في البيت تاخدي بالك من بنتك وبيتك. طب انت ليه بتقولي كده؟ انا قصرت معاك في ايه؟ انا يا ست اللي قصرت. مبسوطه؟ اقول لك انا سايب لك البيت وماشي. لا لا يوسف يوسف، عشان خاطري عشان خاطري عشان خاطري. طب استنى، عشان خاطري عشان خاطري. خلاص والله حقك عليا، انا اسف مش هعمل كده تاني، بس ما تمشيش. طيب طب هقول لك على حاجه، خلاص انا مش عايزه اشتغل خالص، وهسمع الكلام وهقعد في البيت عشان خاطري. انا ما صدقت ان حياتنا بقت احسن. انا زهقت بقى يا هند. هند انا رناد مش هند. شفت بقى التوتر بيخلي الواحد